الحمد لله، بسم الله، درس جديد مع dialectuto.com. بالنسبه لهاد الفيديو غادي نشوفوا كيفاش تعاملوا مع ليديتور نوتباد بلس بلس. شنو تنقصد نتعاملوا معاه؟ بمعنى فقط نانستاليوه ومن بعد نبدلوا لا لونغ ونديفولو كلكو بارامتراج. اول شيء نكتب نوتباد بلس بلس وغادي نتيليشارجيهم لو سيت نوتباد بلس بلس، فكليك على لو سيت ديالهم هو هذا، ومن بعد لو بوطون تيليشارجمون يعني كليك سامبل داونلود enregistrer في le bureau. انا ديجا عندي enregistré. نفرمي هاد الاشياء. بروسيدور دانستالاسيون اون ريمارك بالنسبه للتيليشارجمون ما تيديش اكثر من دقيقه، يعني دغيا تيليشارجا. بوطون دروا اوفرير ومن بعد وي هنا فقط لي بروسيدور دانستالاسيون عاديين، اوكي اوكي او سويفون سويفون غندوزهم دغيا بحال هكا. انا رديتو البال دغيا تيتلونسا او دغيا تيتانستالا نوتباد بلس بلس. لونسي لا ما غاديش نقول ليه فيرمي. غادي نمشي نافيشي، يعني ندخل منيو غادي نافيشي فقط لو راكورسي ديالو فواي فير. ملاحظه لي زيتاب يعني غادي هما هادو فقط. افيشيت لو راكورسي ديال نوتباد بلس بلس. بوطون دروا اوفرير في هاد لا بارتي اللي عندي هنايا. فهنا مثلا شما تيكون هذا من تنانستالي تيتانستالي اون فيرسيون فرونسيز. لا بغيت نبدل لا لونغ فقط نمشي لبارامتراج، عندي هنا بريفيرونس وهنا في لوبسيون في لونغلي جينيرال لاحظوا شنو عندي لي لونغ. فانجليش يعني تنقول في حالة ما تانستالا مثلا وتانستالا بلونغ اونغليز فقط تدخلوا بارامتراج بريفيرونس وما تعزلوا لا بارتي فرونسي. فيرمي هي اوكي هنايا كليك يعني صحيح. تاني شيء مثلا لو لونغاج بار ديفو. شما ملي تخدموا به تيكون لو لونغاج بار ديفو. مثلا تنكتب لاش تي ام ال لاحظوا ما تتلونش. خاصني شنو ندير؟ خاصني تنجي لهنا لونغاج ونقول له هاد لاباج غادي نكوديها باش بلو لونغاج HTML. لاحظوا تتبدل لا كولور. انا بغيت مثلا طول فورماسيون غادي نخدموا بدي باج HTML، ما بغيتش كل ما نبقى ندخل لونغاج ونقول ليه غادي نخدموا بلونغاج HTML. لا باغ ديفو صافي تكون لونغاج HTML. كيفاش تكون باغ ديفو لونغاج HTML؟ لاحظوا غادي نجي ديما في بارامتراج بريفيرونس ومن بعد لاحظوا في هاد لا بارتي ديالاش غادي نمشي نوفو دوكيومون دوسيي. شنو عندي لتحت؟ لونغاج بار ديفو. لاحظوا هنا في لونغلي نوفو دوكيومون دوسيي لونغاج بار ديفو ونازل باش يبان لكم هنا، ما غاديش يبان لكم في ليكرون بحال هكا. ونازل مثلا لاش تي ام ال نقلب هو هذا لاش تي ام ال فيرمي. فبار ديفو لا درت هنا نوفو فيشي وجيت كتبت HTML. لاحظوا فلاش تي ام ال تكتب بلا كولور ديالها. كذلك دوطخ اوبسيون هنا تيبقى اوبسيونيل اللي بغا يخدم بهم او مثلا ممكن تكون فكره عليهم. بغيت نبدل هاد لافيشاج ديال نوتباد بلس بلس، فغادي نمشي لبارامتر وغادي نكليك على configurateur de coloration syntaxique. لاحظوا فعندي هنا لو تيم بار ديفو. يمكن لكم تعزلوا مثلا هاد لي تيم اللي عندكم. غادي ننزل هاد بلاك. لاحظوا في بلاك يعني تلون بالكحل ولو كود عطى هاد اللون. فعندكم مجموعه ديال لي ستيل شوكو مثلا بهذا الشكل، فيمكن لكم تيستيوهم على سبيل المثال وتعزلوا اللي بغيتو. بالنسبه ليا من لا فورماسيون غادي نخليها بار ديفو بهذا الشكل وندير اونجستري فيرمي. اون ريمارك في اي وقيته بدلتو هاد لي كولور ماشي مشكل مثلا بحال هكا ودرتو اونجستري. لا بغيتو ترجعوه كيما كان فقط بارامتراج configurateur de coloration syntaxique ومن باش نرجع. لاحظوا هنا الفوق بار ديفو كيما كان اونجستري تيرجع كيما كان. فهنا من بعد ما درنا هاد لي زيتاب يعني رجعنا لونغ فرونسيز بحال ما كان عندكم اون لونغ اونغليز وفشلنا بار ديفو لي باج HTML كذلك لا كولور. الحصص الجايه او الفيديو اللي جايين غادي نشوفوا كيفاش نبداو ايتاب باغ ايتاب HTML باذن الله.